ظلت مخفية، بل بالأحرى منسية لعشرات السنين، ثم صارت حديث الساعة بعد أن أعلنت الحكومة الجزائرية عن اكتشاف المزيد من مكامنها الطبيعية في إطار عمليات التنقيب المنجمية الواسعة التي شهدها التراب الجزائري مؤخرا. إنها الجالينة التي اكتشفت منها احتياطيات معتبرة، ولأهميتها المتصاعدة صارت تصنف باعتبارها أحد أهم الأتربة والعناصر الأرضية النادرة ذات الطابع الاستراتيجي، وذلك لكونها تدخل في العديد من الصناعات المتقدمة التي تصنع الفارق في نمو الاقتصاد الوطني، وأيضا تحقيق التفوق العسكري في الجيوش الحديثة. فما هي الجالينة؟ وما أهميتها في الصناعات الحديثة؟ وأين تقع مكامنها الطبيعية في التراب الجزائري؟ وهل تدفع نحو انتعاش اقتصاد الجزائر حقا؟ هيا بنا نكشف التفاصيل. أهلا بكم وكل التحية لحضرتكم. من المنظور العلمي فإن الجالينة هي الرصاص ثنائي الكبريتيد، أصل الرصاص النقي، وتتكون في مكامنها المنجمية الطبيعية على هيئة مسحوق معدني بلوري أسود يجرى له عملية تعدين في جوف الأرض، ومن ثم يتشكل منه الرصاص الخام على هيئة عروق يتم استخراجها ونقلها إلى السطح للبدء في تنقيتها من الشوائب. وغالبا تترسب الجالينة مع معادن أخرى، وبخاصة الفضة والزنك والنحاس. وفي الجدول الدوري للعناصر والمعادن الأرضية تأتي الجالينة الأصل الطبيعي لخام الرصاص ضمن المجموعة 14 المعروفة باسم مجموعة الكربون. ومن أبرز السمات والخصائص التي تنفرد بها ملمسها الناعم ومقاومتها للتآكل. لونها يتغير بعد التعدين ويصبح فضي مائل إلى الزرقة مع بريق ولمعان واضحين، إلا أنه سرعان ما يتحول إلى الرمادي الباهت بمجرد تعرضها للهواء الطلق. وبرغم كثافتها العالية فإن نقطة انصهارها منخفضة نسبيا، وهي من المعادن سهلة السحب والطرق. نظائرها 8، 4 منها مستقرة، والأربعة الأخرى تقع في نهاية سلسلة الاضمحلال للعناصر الثقيلة المشعة، والتي تتمثل في اليورانيوم والإكتينيوم والثيريوم. ويعد الرصاص النقي الناتج عن عملية تعدين الجالينة من المعادن الأكثر شيوعا واستخداما في مجالات متعددة، وبفضل تطبيقاته المتقدمة ودخوله في الكثير من الصناعات الحديثة بما فيها طائفة من الصناعات العسكرية، أصبح ينتمي إلى فئة العناصر والمعادن ذات الطابع الاستراتيجي كما سنبين لاحقا. الإنتاج العالمي منه في الوقت الحاضر يصل إلى نحو 10 ملايين طن، ونسبة المنتج من تدوير مخلفاته تتجاوز 50%. وعلى الصعيد الوطني رصدت الحكومة الجزائرية مؤخرا مكامن منجمية جديدة لهذا المعدن في مناطق متفرقة من التراب الجزائري، من بينها الحقل المنجمي رزة يوسف وشعبة الحمراء في سطيف الذي يقدر احتياطياته بما يتجاوز 1,000,000 طن، وإنتاجه السنوي نحو 30,000 طن. وثمة مؤشرات على وجود احتياطيات أخرى في كل من تلمسان وجيجل ومناطق متفرقة من الجنوب الصحراوي، إضافة إلى وجوده بالشمال الشرقي قريبا من عملاق مناجم الرصاص في وادي إمزور، والذي يشهد حاليا طفرة في تطويره لتحقيق أكبر استفادة ممكنة تخدم الاقتصاد الجزائري بحسب ما أعلنته وزارة الطاقة والمناجم. جدير بالإشارة فإن التكلفة الاستثمارية لهذا المنجم تصل إلى نحو 400 مليون دولار بشراكة استرالية من قبل ترامين عملاق التنقيب المنجمي الأسترالي. ومن المزمع أن يتجاوز الإنتاج السنوي لهذا المنجم 130,000 طن من الرصاص المركز. وكان الوزير الأول أيمن عبد الرحمن قد بشرنا باقتراب الانطلاق الفعلي لاستغلال الرصاص في منجم وادي إمزور، ووفقا لما هو وارد في المادة الأولى من المرسوم التنفيذي للمشروع،
والذي يحمل رقم 320/23، فإن افتتاح هذا المنجم يمثل أهمية كبرى للاقتصاد الجزائري، سواء بالنظر إلى توفير مادة منجمية أساسية وضرورية للصناعة المحلية، فضلا عن أهميتها على مستوى الأسواق الخارجية، ومن ثم تعزيز مكانة الجزائر في تصدير هذا النوع من المواد للسوق الدولية. وبحسب السيدة نجيبة بورنان المديرة العامة للمناجم بوزارة الطاقة والمناجم، فإن كل الشروط صارت متوفرة لإنجاز هذا المشروع الاستراتيجي الذي يمثل ركيزة مهمة للاقتصاد الوطني. ومؤخرا أعلن بالفعل عن إنجاز كل المنشآت الخاصة بالمشروع، ومنها الهياكل والمرافق اللازمة لاستغلال المنجم ومعالجة المعدن الخام على غرار وحدة الطاقة ووحدة التكسير والنقل ووحدة الطحن ووحدة التجفيف ووحدة معالجة المخلفات ووحدة معالجة المياه ومستودع تخزين المواد الكيميائية وآخر لتخزين المواد المتفجرة وقاعدة الإدارة اللوجستية، وثمة منشآت خاصة بحماية البيئة والوسط المحيط، منها مركز الردم التقني لتخزين المخلفات المنجمية الجافة وسدود المياه السطحية القادمة من الوادي. وكان السيد محمد عرقاب وزير الطاقة والمناجم قد أكد على أن أولويات وزارته في الوقت الحاضر هي توفير مزيد من الاستثمارات الجادة باعتبارها ركيزة التطوير في مجال التعدين والانطلاق نحو الإنتاج والتصدير. ويضيف الوزير إننا نسعى لتحقيق أكبر استفادة من مواردنا الطبيعية الهائلة لكسب رهان تنويع الاقتصاد والخروج من دائرة المحروقات في ظل ارتفاعات غير مسبوقة في أسعار المواد الأولية والمعادن بالأسواق الدولية. ويؤكد تقرير اقتصادي حديث على أن الجزائر أمامها فرصة ذهبية من أجل تقليص فاتورة الاستيراد وضخ مزيد من العملات الحرة في خزينة البنك المركزي، ومن ثم القضاء على ظاهرة التضخم الاقتصادي. وبحسب السيد أحمد طرطار الخبير في اقتصاديات الطاقة، فإن ورقة التعدين والمعادن النفيسة هي الورقة الرابحة في مستقبل اقتصاد الجزائر. وأضاف: يجب توسيع الشراكات الجادة لاستغلال الكنوز المنجمية غير المستغلة، ومنها بالطبع استخراج الجالينة وتعدينها للحصول على الرصاص النقي، فمثل هكذا مشروعات استثمارية من شأنها توفير فرص عمل جديدة للشباب وتكوين كوادر وطنية قادرة على التعامل مع التقنيات الحديثة المستخدمة في القطاع المنجمي. وفي الختام نطرح السؤال ونجيب عليه: لماذا صار ينظر إلى الجالينة باعتبارها أحد أهم العناصر والمعادن الأرضية التي تملكها الجزائر؟ أولا لأنها أصل خام معدن الرصاص النقي الذي تتسابق بل بالأحرى تتصارع عليه الدول الصناعية الكبرى في إطار ما يعرف بحرب المعادن، ومن ثم صارت تمثل سلاح استراتيجي فعال يمكن الجزائر من استقلالية قرارها الوطني بل والتأثير في كثير من القرارات الدولية. ثانيا الاستخدامات والتطبيقات الواسعة التي تعول على هذا المعدن، والتي نذكر منها على سبيل المثال لا الحصر دخوله في تركيب عدد كبير من أنواع السبائك، وبالأخص سبائك اللحام وسبيكة بويتر والسبائك سهلة الانصهار، وكذلك يدخل في صناعة الأسقف المقاومة للماء والتآكل، وفي تبطين الإنشاءات الصناعية ذات الطبيعة الاستراتيجية والعسكرية، وهو عنصر رئيس في صناعة الذخائر والمقذوفات والأعيرة النارية، وفي المفاعلات النووية، وبفضل كثافته العالية وخصائصه النووية يستخدم على نطاق واسع كعنصر واق من المواد المشعة، كما يدخل في صناعة البطاريات الصغيرة وألواح بطاريات التخزين القابلة للشحن التي تعمل في المركبات، وكذا يدخل في صناعة البويات والدهانات، وفي وقود السيارات، وفي تغليف الكابلات الكهربائية، وصناعة الأنابيب والخزانات، وفي أجهزة أشعة إكس التي لا غنى عنها في المجال الطبي. نرحب بتعليقات مشاهدينا الكرام، ونأمل أن تتسم التعليقات بالآراء الجادة التي تحظى منا بكل تقدير واحترام، ولا تنسوا الدعم والاشتراك في القناة.